السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دعاء لمن تحب. جعلك الله كغيث إذا أقبل استبشر به الناس، وإذا حط نفعهم وإن رحل ظل أثره لهم. وبارك لك في مالك وأهلك، وجعل لك بين كل جمعة وجمعة أجر العامل وثواب العابد، وجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى. أروع القلوب قلب يخشى الله، وأجمل الدعاء الدعاء إلى الله، وأجمل الكلام ذكر الله، وأنقى الحب الحب في الله. اللهم اجعل قلوبنا خزائن توحيدك، واجعل ألسنتنا مفاتيح تمجيدك، واجعل جوارحنا في خدمتك، لأنه لا عز لنا إلا في الذل لك، ولا أمن إلا في الخوف منك، ولا راحة إلا في الرضا بقسمتك. صلوا على من علمنا الحب، وآخى القلب بالقلب، وفتح للخير كل درب. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا رب، في يوم الجمعة وعدت عبادك بقبول دعواتهم فيه، سأدعو لقلب قريب إلى قلبي. اللهم ارزقه ما تريد من الخير، وارزق قلبه ما يريد، واجعله لك كما تريد. اللهم قدر له ذلك قبل أن تأذن شمس الجمعة بالمغيب. اللهم عطر جمعته بالإيمان، وأنر قلبه بالقرآن، وارزقه من حيث لا يحتسب، فإن له في قلبي محبة لا يعلمها إلا أنت سبحانك. أسأل الله تعالى في يوم الجمعة لك سعادة تعلو وجهك، ونصرا يقهر عدوك، وذكرا يشغل وقتك، وعفوا يغسل ذنبك، وفرجا يمحو همك، ورزقا يقضي دينك. رزقك الله القبول، وأسكنك الجنة مع الرسول، وجعل جمعتك فاتحة لبهجة لا تزول. مساك المولى بالروح والريحان، والرضا والرضوان. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم في هذا الوقت العظيم وفي هذا اليوم العظيم أن يصل لك من قطع، ويجبر لك من كسر، وييسر لك ما عسر، ويقرب لك ما بعد، ويصلح لك ما فسد، ويحقق لك ما تتمنى، ويلطف بك فيما جرت به المقادير. اللهم آمين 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 يا رب العالمين. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.